أهلا بكم مشاهدينا الكرام في صوت اليمن. بداية ننقل تعازينا الخالصة للأسرة الصحفية في وفاة الزميل العزيز عبد الله محمد بشر، رئيس مجلس إدارة مؤسسة الجمهور للصحافة رئيس التحرير، الذي وافته المنية اليوم بإحدى مستشفيات القاهرة بعد معاناة مع المرض. رحم الله الفقيد وأسكنه فسيح جناته، ولهم أهله وذويه ومحبيه الصبر والسلوان. اليوم نتحدث مجددا عن قضية شائكة، لكننا عودناكم وعاهدناكم ألا ندفن رؤوسنا في الرمال مهما كانت القضية شائكة. نتحدث فيها لا هم لنا إلا اليمن، ولا غاية لنا إلا مصلحة أبناء اليمن ومستقبلهم. اليوم نتحدث عن الأمن القومي للبحر الأحمر الذي يتعرض لأكبر تهديد من قبل ميليشيا الحوثي الإرهابية التي لن تتوقف عن استخدام أي شيء يجعلها تكسب وتتكسب من الحرب. ميليشيا الحوثي لم تراعي الحرمات ولم تهتم باليمن. هل ستهتم بالأمن القومي لممر مائي، خاصة إذا كان الأمر يأتي على هوى إيران؟ تمتلك اليمن طبعا موقع استراتيجي في المنطقة، لكن هذا الموقع رغم أهميته صنع لها الكثير من المشاكل والأزمات. إنها لعنة الجغرافيا. وضعها هذا الموقع بين المطرقة والسندان، ملاك نفط في ناحية ومستوردين من ناحية أخرى، بينهم شركات متعددة الجنسيات. وجود اليمن في موقع استراتيجي من البحر الأحمر يجعلها عرضة للكثير من المشاكل، والتي لم يكن أولها انطلاق اللانشات المفخخة عبر مياهها الإقليمية، ولن يكون آخرها تهديد الملاحة في هذا الممر الاستراتيجي المهم في العالم، الذي تمر من خلاله سنويا نحو 25 ألف سفينة تحمل 3.8 برميل من الخام الأسود يوميا، أي ما نسبته 30% من نفط العالم. هذا بخلاف بقية أنواع التجارة التي تعبر من خلاله. هنا نحن لا نتحدث عن ممر عادي، بل نتحدث عن ممر يحتاج درجة عالية من التأمين. لكن كيف يطمئن العالم وهو يعرف أن الحوثي يمتلك صواريخ مضادة للسفن وألغام بحرية ولانشات ملغمة تنفجر عبر توجيهها؟ هل تدركون المعضلة؟ البترول حتى الآن هو أهم وأكبر مصدر للطاقة في العالم، وأي تأخير في وصول الشحنات أو منعها يسبب كوارث في دول أوروبا وأمريكا. البترول يمر عبر البحر الأحمر، والحوثيين يمتلكون أدوات لتعطيل هذا الممر وضرب الأمن الإقليمي لممر مائي هو الأهم. ترى لماذا يصمت العالم عن تهديدات الحوثي وهجومه على السفن وناقلات البترول وتهديده بقطع البترول عن دول العالم؟ نحن لا نتحدث من وحي الخيال، ولا نتحدث عن مستحيل أو شيء متوقع غير متوقع. نحن نتحدث عن أشياء ظهرت بالفعل وحدثت، وميليشيا الحوثي اعترفت بمسؤوليتها عن تنفيذ عمليات إرهابية في البحر الأحمر، متحدية التحذيرات الدولية والقرارات الأممية ذات الصلة. ووفقا لما قاله المتحدث باسم الميليشيا الحوثية المدعو يحيى السريع، أنهم نفذوا 19 عملية في الأعوام الأربعة الماضية في البحر الأحمر. هل تتخيل أن الممر المائي الأهم للبترول يتعرض 19 عملية، ومن المتوقع لها أن تزيد في ظل التقارير الدولية التي تتحدث عن امتلاك الميليشيا لصواريخ مضادة للسفن وألغام بحرية ومراكب متفجرة ذاتية التوجيه تهدد طبعا الأمن القومي للبحر الأحمر. سنتحدث عن هذا الموضوع تفصيلا مع ضيفي، وهو ضيف من طراز رفيع، الدكتور أيمن سمير، الباحث المتخصص في العلاقات الدولية. أرحب بك دكتور. أهلا بحضرتك وأهلا بكل السادة المشاهدين. نبدأ معك النقاش، ولكن بعد فاصل قصير. كونوا معنا. أهلا بكم. وبداية دكتور، ما الذي نعنيه عندما نتحدث عن أمن البحر الأحمر وما أهميته؟ يعني بالتأكيد البحر الأحمر له أهمية استراتيجية للعالم العربي، لأنه كان دائما البحر الأحمر بحيرة عربية، لكن مع ظهور ميليشيا الحوثي في اليمن وارتباطاتهم الخارجية سواء بإيران أو بقطر، هذا يعني جعل عنصر أجنبي أو عنصر آخر يدخل على الخط فيما يتعلق بأمن البحر الأحمر. البحر الأحمر تطل عليه 7 دول يعني عربية وأفريقية، هي مصر والمملكة الأردنية
السعودية، السودان، جيبوتي وإريتريا، وبالإضافة طبعا لدولة إسرائيل لها يعني ميناء إيلات على البحر في أقصى الشمال. البحر الأحمر هو له أهمية استراتيجية للدول العربية بشكل كبير للغاية. ربما حضرتك أشرت في المقدمة لبعض هذه الأشياء، مثل نقل كمية كبيرة جدا من النفط، حوالي 30% من طاقة العالم، ونفط العالم يمر عبر البحر الأحمر. لكن أيضا البحر الأحمر في غاية الأهمية، يعني حوالي 2 تريليون دولار من التجارة العالمية، حوالي 13% من إجمالي التجارة العالمية تمر عبر البحر الأحمر. عندنا دول تعداد سكان حوالي 250 مليون من البشر هم سكان من يطلون على البحر الأحمر، ترتبط مصالحهم بشكل مباشر أو غير مباشر بالبحر الأحمر. ربما البحر الأحمر كان ممر للبضائع في الفترة الماضية، لكن في الفترة القادمة سوف يكون منتج للثروة. كل التقديرات وكل الأبحاث تقول أن هناك بحيرات من الغاز والبترول يعوم عليها البحر الأحمر، وبالتالي هذه الإمكانيات الكبيرة سوف تزداد في الفترة القادمة. لذلك لا تستغرب أن كل أساطيل العالم تجتمع عند مدخل البحر الأحمر. اليابان، وهي الدولة المهزومة في الحرب العالمية الثانية ودستورها يمنع جنودها وجيشها أن يخرج خارج الحدود اليابانية، قامت ببناء قاعدة بحرية وحيدة لها في العالم في جيبوتي في مدخل البحر الأحمر. نفس الأمر بالنسبة للصين. الصين ليس لديه أي قاعدة خارج الأراضي الصينية باستثناء القاعدة البحرية الصينية الموجودة في جنوب البحر الأحمر. نفس الأمر الولايات المتحدة الأمريكية لها قاعدة كبيرة جدا في جيبوتي، وهناك قاعدة فرنسية. جيوش العالم في بحر العرب وفي مدخل البحر الأحمر تتجمع هناك. ربما ما زاد من هذا الأخطار وتتجمع هذه الجيوش هو النشاط الإيراني الكبير في الفترة الأخيرة، تحديدا في الساحل الشرقي لأفريقيا. محاولة إيران أن تستأجر بعض الجزر وبعض الموانئ على ساحل البحر الأحمر في الفترة الماضية، تحديدا حاولت ذلك مع إريتريا بشكل كبير للغاية. في بعض التقارير تقول أنها نجحت، في بعض التقارير تقول أنها لم تنجح. تحاول أيضا مع جيبوتي، تحاول مع الصومال، حتى دول أخرى مثل تركيا. تركيا حاولت أن تستأجر وتأخذ جزيرة سواكن من السودان. تركيا لها قاعدة بحرية هي مركز الاستخبارات التركية، وتتنصت على كل الدول العربية وعلى كل جيوش الدول العربية موجودة الآن في الصومال، وهي القاعدة يعني الثانية بعد قاعدتها الموجودة في قطر. قطر هناك تقارير نشرها معهد ستوكهولم لدراسات السلام في العالم، قال إن قطر أنفقت ما يقرب من 34 مليار خلال الثلاثة عقود الماضية لشراء زمم من قبل القراصنة وبعض العمد والرؤساء البلديات المطلة على البحر الأحمر وعلى مدخل البحر الأحمر ومنطقة شرق أفريقيا. حتى إيران تريد التأثير ليس بشكل مباشر من خلال استئجار يعني موانئ أو استئجار مدن على البحر الأحمر. إيران تحاول أن تعبث في البعد الخلفي لأفريقيا من خلال هي كما تعلم الإسلام في أفريقيا هو إسلام صوفي إلى حد كبير. تحاول إيران استغلال هذه الميزة وتتقرب من بعض الشعوب في منطقة القرن الأفريقي تحديدا، حتى تكون مؤثرة على قرارات هذه الدول المطلة أو المتشاطئة على البحر الأحمر. عندك مضيق باب المندب، أنا في تصوري وفي تقدير الشخصي وقد أكون مخطئ أن باب المندب أهم من مضيق هرمز بكثير، حتى فيما يتعلق بنقل الطاقة وفيما يتعلق بالمخاطر. لأنه لو افترضنا جدلا، وفي اعتقاد هذا لن يحدث، لو إيران أغلقت مضيق هرمز يمكن للمملكة العربية السعودية أن تنقل البترول عبر بايب لاين أو خط نقل الغاز والنفط موجود بالفعل، لينقل النفط من شرق المملكة إلى غرب المملكة على البحر الأحمر. وهنا تأتي الأهمية الإضافية للبحر الأحمر. حتى بالنسبة للإمارات يمكن أن تنقله من أراضيها شمال هرمز إلى جنوب الإمارات، وبالتالي حتى إذا أغلق مضيق هرمز فعليا قد لا تتأثر بشكل كبير جدا صادرات المملكة والإمارات فيما يتعلق بالنفط. لكن السؤال ماذا لو
يعني أغلق باب المندب. هذا هو له أهمية استراتيجية كبيرة للغاية. لو شفنا على الجانب الإيجابي، تخيل عندما أغلق باب المندب في حرب أكتوبر 73 كان له تأثير كبير جدا على نجاح العرب في حسم المعركة لصالح العرب في حرب 73. لكل ذلك أنا في اعتقادي البحر الأحمر هو مكان جيوبوليتيك مهم جدا، مكان استراتيجي للأمن القومي العربي بشكل كبير جدا. ولذلك جاء التفكير العربي أن يتم تشكيل كيان للبحر الأحمر، وكانت صاحبة المملكة العربية السعودية ومصر هم أصحاب هذه الفكرة. تم أول اجتماع في ديسمبر 2017 في المملكة، بعد ذلك كان في اجتماع هنا في القاهرة ديسمبر 2018، وآخر اجتماع عقد في وزارة الخارجية المصرية في فبراير العام الحالي 2019. والهدف منه أن يكون هناك كيان يجمع الدول العربية والأفريقية المتشاطئة للبحر الأحمر، بحيث يتم تنسيق المواقف وبناء القدرات، بحيث يتم توجيه كل الجهد العربي والجهد الأفريقي في سبيل تحقيق الاستقرار والأمان في البحر الأحمر. لكن أنا في تصوري في ظل وجود هذه الميليشيا الانقلابية الحوثية الموجودة في اليمن يظل أمن البحر الأحمر مهدد، لأن هذه الجماعة هذه الميليشيا ليس لها أي مسؤولية، لا تتمتع بأي مسؤولية، لأن من يسرق الدواء والطعام من أبنائه ومن يقتل المرأة والطفل اليمني لا يتورع أن يطلق صحيح. يعني صاروخ صحيح. على سفينة موجودة في البحر الأحمر. هناك هجمات رصدت يعني في 10 أكتوبر 2016 تعرضت البارجة الأمريكية يو اس ماسون لمحاولة هجوم صاروخي فاشلة شنها الحوثيون قبالة بناء المخ. وفي 12 أكتوبر محاولة ثانية فاشلة. وفي 13 أكتوبر دمرت ضربات صاروخية أمريكية 3 مواقع للرادار كانت تحت سيطرة الحوثيين. يبدو أن المسألة كانت فقط إغراء بضربها. البنتاغون في 15 أكتوبر 2016 قالت إن عدة صواريخ أطلقت باتجاه 3 مدمرات أمريكية بالبحر الأحمر. في 30 أكتوبر 2017 استهدفت 3 قوارب لميليشيات الحوثي الإيرانية، أو استهدفت فرقاطة سعودية غربي الحديدة. 30 يوليو 2017 استهدف زورق مفخخ بالمتفجرات تابع للميليشيا الحوثية ميناء المخا. 11 نوفمبر 2017 ضربت طائرات للتحالف جزيرة البوادي التي خططت لاستهداف الملاحة في البحر الأحمر. في 8 يناير 2018 هدد ما يسمى رئيس المجلس السياسي للحوثيين بإمكانية قطع طريق الملاحة في البحر الأحمر. طيب، وهناك الكثير من ما رصد، يعني هناك 90 لغم بحري تم تفجيرها أو انتشارها، وكانت تفجر 90 ناقلة سفينة وناقلة نفط عملاق. هذه الأخطار وهذه التهديدات الصريحة الواضحة. يعني لا يزال البعض يتحدث عن الحوثي بأنه طرف سياسي، فيما هو يفصح عن حقيقة أنه مجرد دمية لتنفيذ مخططات خارجية. ما الموقف العربي مما يجري؟ أنا في تصور الموقف العربي باستثناء موقف يعني قطر هو موقف داعم للاستقرار في البحر الأحمر. كل الدول العربية لها مصالح، أن لو نظرت الدول الخليجية، الدول العربية الأفريقية على الجانب الأفريقي، الجميع لهم مصالح في أن يكون هناك يعني أمن واستقرار في البحر الأحمر. لكن طبعا هناك بعض الأطراف لا تهتم بذلك، وفي مقدمتها يعني قطر وتركيا وجماعة الإخوان المسلمين. وفي اعتقادي بعض يعني الذين يتحدثوا عن الصراعات في المنطقة العربية باعتبارها مدخل للمكاسب. كما تعلم السياسة في العالم والعلاقات الدولية في العالم تقوم على المكاسب والأرباح وليس على القيم وعلى الأخلاق. ولذلك أنا دائما أسمع هذا السؤال من
كل الإخوة اليمنيين ومن كل يعني العرب، لماذا يصمت العالم على هذه الجماعة الحوثية الانقلابية رغم كل هذه الجرائم بحق الشعب اليمني وبحق أمن البحر الأحمر؟ ليس فقط صمت، بل أحيانا التحدث بإيجابية. صحيح صحيح. أنا في اعتقادي الهدف الأول للميليشيا الحوثية هو الانتقال من الحالة الميليشياوية التي كانوا فيها في صعدة وفي عمران إلى طرف سياسي. هذا ما يحاوله هم من خلال كل هذه الأفعال الإجرامية ومشاركتهم في محادثة ستوكهولم وغيرها، أن يتحولوا من هذه الحالة المنبوذة إلى وضع سياسي، إلى أن يقال عنهم أنهم فصيل سياسي ويشاركوا في المفاوضات. هذا هدف استراتيجي. وبالتالي أنا أعتقد أن من يدعم فكرة الحوار مع الحوثي أو فكرة أن الحوثي طرف سياسي أو ما إلى ذلك، أولا هو يجافي الحقيقة، لأن هؤلاء ليسوا طرفا سياسيا ولا يعلمون شيئا عن السياسة، وهناك تجارب وهناك تجارب وأبسط مفردات السياسة لا يعرفوها. احنا شفنا مفاوضات جنيف، شفنا مفاوضات الكويت، وأخيرا المفاوضات اللي حصل. ماذا حدث في ستوكهولم؟ أنا في اعتقادي الشرعية اليمنية ومن منطلق مسؤولية كبيرة جدا قدمت كل ما تستطيع في هذه المفاوضات. النتيجة ماذا حدث؟ الاتفاق يكاد يكون مجمد، اتفاق الحديدة، لأن الميليشيا الحوثية لا تريد أن تلتزم بأي اتفاق سياسي أو اتفاق دولي. ربما هي تراهن على بعض الأشياء، تراهن على الرمادية في مواقف الأمم المتحدة، لأن للأسف الأمم المتحدة ومبعوثي الأمم المتحدة أنا في اعتقادي كانوا دائما وبالا على الأزمة اليمنية. كل المكاسب التي حققها الحوثي كانت نتيجة تخاذل مبعوثي الأمم المتحدة. بدون هؤلاء ما كان في اعتقادي كان الحوثي حشرة. الدليل على ذلك آخر حاجة معركة الحديدة. أنا في اعتقاد الشرعية كانت قاب قوسين أو أدنى أن تحررها بشكل كامل. 2 كيلو 2 كيلو قبل ما يتم التحرير بشكل كامل تتدخل الأمم المتحدة. انظروا للقوات الشرعية موجودة في صنعاء على بعد 18 كيلو من وسط المدينة، لكن التقدم إلى الأمام تجد صراخ عن ما يسمى بجماعات حقوق الإنسان في العالم. لماذا؟ لأن هؤلاء مستفيدون من إطالة الصراع. كنا نتحدث قبل الهواء أن المنظمات الدولية وما يسمى بالجماعات المجموعات الإنسانية والذين مسؤولين عن اللوجستيات وغيرها يحصلون على 70 ل 75% من إجمالي كل المساعدات التي تذهب لأي شعب على الأرض. تخيل كل الأموال التي قدمها مركز الملك سلمان للإغاثة، كل الأموال التي قدمتها دولة الإمارات الشقيقة والهلال الأحمر الإماراتي، تخيل جزء كبير جدا من هذه الأموال يذهب إلى هذه المنظمات الدولية بحجة أنها هي التي تنظم وترسل كل هذه الأموال. بل على أكثر من ذلك هناك فساد في الأمم المتحدة. يعني هناك تقرير صدر عن الأمم المتحدة في 2017 قال إن هناك سرقة لأكثر من 22% من القيمة الإجمالية لكل المساعدات الإنسانية التي أرسلتها الأمم المتحدة إلى سوريا. يعني حتى فكرة الفساد نفسها في الحصول على أموال بدون حق ورواتب جزافية. يعني الطبيعي لأي حد بيعمل في هذه المنظمات لو مثلا مرتبه $2000 ممكن ياخد $10,000، وهذا يعني ده كله من دم الشعب اليمني ومن أموال الدول العربية. لكل ذلك أنا أعتقد هذا الصمت الأممي، هذا الصمت الدولي هو أولا غير مبرر أخلاقيا. أنت تسميه صمت، لكن هناك من يسميه بأنه تواطؤ. أحيانا يمكن تسميه تواطؤ وأحيانا تدليس للأسف. يعني توصل إلى مرحلة التدليس، لأن الأمم المتحدة تتحدث عن شعارات وهي تعلم من يعطل العملية السياسية في اليمن. لماذا لا تعلن الأمم المتحدة وبشكل واضح وصريح عن الطرف الذي يعرقل تنفيذ اتفاق ستوكهولم؟ لماذا؟ الأمم المتحدة هي على بينة كاملة، والمسؤول الأمني السابق عن المراقبين في الحديدة عندما ترك مهمته وصرح لإحدى الصحف الهولندية وقال بالكامل أن من يعطل العملية السياسية ومن يعطل كل شيء يجري في الحديدة هم الحوثي. لماذا لا تقول الأمم المتحدة في هذا الأمر؟ لماذا لا تطبق الأمم المتحدة القرارات الخاصة بها حتى فيما يتعلق باليمن؟ عندما نتحدث عن المرجعيات المتفق عليها بين كل اليمنيين مثل مخرجات الحوار الوطني أو المبادرة الخارجية أو غيرها، لماذا لا يتم تنفيذ كل ذلك؟ على الجانب الآخر تجد من يتحدث أن الحوثي يجب أن يكون طرفا، يجب أن يكون جماعة سياسية، هو فصيل من الفصائل من الشعب اليمني. هل الطبيعي لكل فصيل من الشعب اليمني أن يدمر البنية التحتية لليمن، أن يطلق الطائرات المسيرة لقتل اليمنيين في كل مكان؟ انظر منذ انقلاب الحوثي في سبتمبر 2014 وحتى الآن ماذا حل باليمنيين؟ هم يتحملوا الجريمة بشكل كامل. يجب أولا تحميل الحوثيين هذه الجريمة بشكل كبير جدا من منطلق قانوني ومن منطلق أخلاقي،
لأن الشعب اليمني لم يعرف هذه الجرائم الحوثية، لأنها جرائم مستحدثة، لأنها جرائم مستوردة من إيران ومن الميليشيات الإيرانية المنتشرة في المنطقة، سواء في العراق أو في سوريا أو في لبنان، حزب الله. وبالتالي أنا أتصور الكرة الآن في ملعب الشعب اليمني. الشعب اليمني هو الذي يستطيع أن يدير معركته بشكل كبير للغاية. انظر إلى سيناريو أو نموذج حفتر عندما تحرك لتحرير مدينة طرابلس من كل الجماعات الانقلابية والميليشياوية الموجودة هناك والإرهابيين والظلاميين والتكفيريين في طرابلس. يبدو أن العالم هو نفس المصلحة، بيحاول يحاول يعطل هذه العملية، يحاول يتحجج بحجج حقوق الإنسان وما إلى ذلك، لكنه يواصل هذه العملية دون الالتفات للأمم المتحدة وبيانات القلق والشج من الأمم المتحدة. إذن عودة إلى الأمن القومي في البحر الأحمر، هل يعقل دكتور أن العالم يريد أن يستمر الحوثي في إقلاق الأمن في هذه المنطقة والإضرار بالمصالح؟ يعني هذا كلام غير منطقي. أولا غير منطقي، لكن أنا في تصوري هناك مصالح. الولايات المتحدة الأمريكية والدول الغربية تتعامل مع المنطقة، وأيضا كنا نتحدث قبل الهوى عن سياسة تحقق لها المصالح من كل الأطراف. الولايات المتحدة الأمريكية تستخدم نظرية الاحتواء المزدوج، وجميعنا يمكن حتى المواطن في الشارع كان بيسأل سؤال غريب جدا. لما عمل الدول المقاطعة الرباع العربي، لما قطع مجرد قطعها، يعني لم يفرض عليها حصارا كما تدعي، لم يحاول يعني أن يقوم بأي إجراء ضدها، فقط مقاطعة لأن دولة مؤذية، وبالتالي اتخذت الدول الرباع العربي مقاطعة قطع. ماذا فعلت الولايات المتحدة الأمريكية؟ في الصباح يغرد الرئيس ترامب لصالح الرباع العربي، وفي المساء وزير خارجيته السابق ريكس تيلرسون يكتب أحلى كلام في قطر. هو ابتزاز للجميع، هو الاستفادة من كل الأوراق في المنطقة لتحقيق مصالح هؤلاء من خارج المنطقة. أنا في اعتقادي هم يعني هناك يعني علاقة ما بين ما يقوم به الحوثي من سلوك مستفز وسلوك ضد الأمن القومي العربي، وما بين بعض الجهات الدولية. هذه الجهات الدولية في اعتقادي ترسم ما يمكن وصفه بالخط الأحمر للحوثي. هو يهدد الملاحة بنسب معينة أو بطريقة معينة، لكنه لا يتجاوز إلى الخط الأحمر. قبل هذا التجاوز والمساحة الرمادية التي يتحرك فيها، يمكن لهذه الأطراف الدولية أن تضغط على الجميع. يعني الأمم المتحدة، هل يمكن أن تخرج الأمور عن السيطرة، وهل سيسمح بذلك برأيك في البحر الأحمر؟ ممكن يحدث لما يجوز، لأن هذه الأطراف لا تتعامل مع دولة، لا تتعامل مع طرف مسؤول. الدول هي من تلتزم بالاتفاقيات والمعاهدات الدولية، تستطيع أن تحاسب أي حكومة إذا ما نكست أو تراجعت عن أي اتفاق، لكن هذه ميليشيا. لكن ربما أنا في اعتقادي الاتفاق ليس مع الميليشيا، الاتفاق قد يكون مع إيران نفسها، لأن الولايات المتحدة الأمريكية، وهذا يعني تقدير شخصي مني قد أكون مخطئا، أن الولايات المتحدة الأمريكية رغم كل العقوبات المفروضة على إيران، رغم العقوبات على الحرس الثوري الإيراني، رغم ما حدث في 4 نوفمبر الماضي، ما زال هناك خط مفتوح بين الولايات المتحدة الأمريكية وإيران، لا أتوقع أن تكون هناك حرب قادمة بين إيران والولايات المتحدة الأمريكية، لأن زي ما شفنا خلال 40 سنة اللي فاتوا من الثورة أو ما يسمى بالثورة الخمينية، كنا نتحدث عن حافة الهاوية، خطاب سياسي وإعلامي ملتهب ما بين طهران وواشنطن، لكن في نهاية اليوم لا يحدث صدام حقيقي بين الطرفين. وبالتالي أنا تقديري الشخصي أن الولايات المتحدة الأمريكية تستثمر في السلوك الإيراني المزعزع للاستقرار في منطقة الشرق الأوسط. هي لا تريد القضاء على النظام الإيراني، لكنها فقط تريد إضعافه واستغلال سلوكه المزعزع وسلوكه المستفز للمنطقة العربية والمنطقة الخليجية للحصول على أكبر مكاسب، قد تكون مكاسب انتخابية. يعني تخيل مثلا الفرض العقوبات على الحرس الثوري الإيراني جاءت قبل الانتخابات الإسرائيلية، وهذا صب في صالح نتنياهو، وحصل بالفعل على الأغلبية، حصل على 36 مقعد، وجاء حزب أبيض أزرق بعده ب35 مقعد، وسوف يشكل الحكومة الإسرائيلية القادمة، وسوف يصبح أكثر رئيس وزراء في تاريخ إسرائيل منذ إنشائها بقاء في الحكم حتى بعد بن غوريون نفسه. يعني نتنياهو تفوق على بن غوريون وأطلق عليه في الصحافة حتى الغربية والأمريكية الملك بيبي، دليل على أنه سوف يصل أو يستمر في الحكم الأطول فترة ممكنة. كل هذه أنا في اعتقادي هو استغلال لأوضاع المنطقة العربية. طبعا الميليشيا الحوثية وإيران هي دولة دائما ما كانت دولة وظيفية،
يتم توظيف سلوكها المزعزع على الاستقرار في المنطقة للحصول على مكاسب لصالح الدول الغربية. لم تكن إيران تحديدا منذ 1979 لم تقوم بسلوك واحد يخدم القضايا العربية أو القضايا الإسلامية، دائما كانت خصما وكانت ضد المشروع العربي. لكن أنا في تصوري علينا أيضا لحماية الأمن القومي العربي ولحماية الأمن في البحر الأحمر أن يكون هناك مشروعا بديلا. إذا كان هناك فراغ في العالم العربي سوف تحاول إسرائيل، سوف تحاول تركيا، سوف تحاول إيران، سوف تحاول قوى دولية أن تملأ هذا الفراغ. أنا في اعتقادي المشروع المصري السعودي بأن يكون هناك كيان مستقل للبحر الأحمر للحفاظ على أمن واستقرار البحر الأحمر، أنا أعتقد هذه خطوة مهمة جدا وخطوة في الطريق الصحيح. لأن أول هذا ما نتحدث عنه، لابد أن يكون هناك هيئة معنية بالحفاظ على الأمن في البحر الأحمر، وأيضا الحد من تدفق الأساطيل والبوارج التي قد تشكل في يوم من الأيام خطرا، فيما هي تتحدث اليوم كأنها لتأمين المصالح، لكن صحيح. قد تكون في يوم من الأيام خطرا على المصالح الاقتصادية، خصوصا أن هذه الأطراف ليس لديها أي مانع في التعاون أو في التحالف مع الأطراف الأخرى. يعني عندك مثلا النهاردة دولة زي الصين لها علاقة يعني قوية جدا بإيران، وبالتالي لا تضمن أن تستبدل مصالحها مع الدول العربية مثلا بإيران، هذا مستبعد، لكنه في الأفق السياسي وفي العلاقات الدولية يعني ليس مستحيلا. نفس الأمر بالنسبة للأساطيل والقوى الأخرى، قد تستفيد من أي وضع ناشئ في المستقبل سواء في البحر الأحمر أو في موانئ البحر الأحمر أو في مدخل البحر الأحمر للتأثير على أمن البحر الأحمر في الفترة اللي جاية. وبالتالي على الدول العربية والأفريقية المتشاطئة للبحر الأحمر أن تملأ أي فراغ حتى لا يكون هناك أي يعني ثغرة للدخول من الأطراف، سواء كانت إقليمية مثل إيران وتركيا أو دولية مثل يعني اليابان أو الصين أو الولايات المتحدة الأمريكية أو غيرها. إذن في تقريرنا التالي نسلط الضوء على الأخطار التي تمثلها هذه الميليشيا الحوثية على أمن البحر الأحمر. تابع التقرير ومن ثم نعود للنقاش. تمارس الميليشيات الحوثية منذ سيطرتها على الحديدة وميناء عام 2014 عمليات القرصنة البحرية من خلال استهداف ناقلات النفط واحتجاز السفن المحملة بالمساعدات الإنسانية. حتى زوارق الصيد المدنية لم تسلم من عمليات السطو التي تمارسها تلك الميليشيات في محاولة منها للتأثير على الملاحة البحرية في البحر الأحمر، في مؤشر على توجهها لرفض جميع المقترحات الأممية وبنود الاتفاقات المتعلقة بمدينة وميناء الحديدة. الميليشيات الحوثية باتت تشكل خطرا حقيقيا على الملاحة الدولية انطلاقا من ميناء الحديدة الذي تستخدمه لتهريب الأسلحة المهربة القادمة من إيران، التي تسعى من خلال إبقاء ميليشيات الحوثي في الحديدة إلى الإمساك بورقة باب المندب الهامة للضغط على المجتمع الدولي وتنفيذ تهديدات الإرهابية، لما يمثل هذا المضيق من أهمية على صعيد الملاحة الدولية. هنا تبرز أهمية تحرير مدينة الحديدة ومينائها من ميليشيات الحوثي الإجرامية التي تنفذ أجندة إيران التخريبية في المنطقة وتعمل على شن هجمات إرهابية في البحر الأحمر خدمة لمصالح نظام الملالي. الاعتداءات الحوثية المستمرة تمثل خرقا صارخا للقوانين والأعراف الدولية كافة وتهديدا خطيرا للملاحة الدولية، ويحمل ضررا بالغا على حرية التجارة العالمية والملاحة البحرية بمضيق باب المندب والبحر الأحمر. المجتمع الدولي الصامت لم يتحرك للتصدي لهذه الأعمال الإرهابية الخطيرة التي تقوم بها الميليشيات وكل من يدعمها ويمولها لضمان توفير الحماية اللازمة للملاحة الدولية، التي تكشف بوضوح لعبة الأطراف الإقليمية التي تقف خلف دعم الميليشيات الحوثية والأصابع السوداء التي تدير الأزمة وتؤجج الصراع في المنطقة، الذي يمثل تهديدا صريحا لأمن وسلامة الملاحة الدولية في البحر الأحمر. أهلا بكم مجددا مشاهدينا الكرام، ويسرني أيضا أن أرحب بضيفي عبر سكايب من السعودية مبارك آل عاتي المحلل السياسي. مساء الخير أستاذ مبارك. أستاذ مبارك تسمعني؟ أستاذ مبارك؟ طيب حتى يجهز الاتصال.
الأمن القومي في البحر الأحمر هو ليس فقط بوارج وكذا، لكن هناك أيضا تداخلات كثيرة في الموضوع. هناك قرصنة، هناك مجموعات إرهابية، هناك أيضا أعمال مسلحة تجري على البحر الأحمر. دخول السياسة على الخط الاقتصادي، أيضا على إدارة هذه المجموعات الإرهابية، الخلطة العجيبة هذه ماذا أنتجت؟ يعني أولا يعني كل ما هو سلوك خشن كما يطلق عليه في السياسة، مثل العمليات الإرهابية، مثل القرصنة، مدعومة بسلوك ناعم متمثل في الدعم السياسي، في الغطاء السياسي. دول تحاول تبرير هذا السلوك. يعني انظر لماذا بعض الدول تحاول بطريقة أو بأخرى أن يكون الصومال كما هو عليه الآن، لا تعود الدولة المركزية القوية للصومال، لأن هناك أطراف مستأجرة لبعض الموانئ في الصومال. وأنا تحدثت بشكل واضح عن تركيا. تركيا تحتل بعض النقاط على البحرية على ساحل الصومال. عودة أو وجود دولة مركزية في الصومال قد لا تقبل هذا الأمر. تركيا يهمها أن تحافظ على هذا الوضع حتى تحافظ على مصالحها هناك، ومن خلال هذه البؤرة تدعم الجماعات. المعروف أن تركيا أكبر داعم للجماعات الأصولية والمتطرفين في العالم. احنا شفنا في سوريا والعراق أكثر من 36 ألف إرهابي طبقا لتقرير الاف بي اي في 2017 دخلوا من الحدود التركية مع سوريا والعراق. هذا معروف. هم يدعموا كل الجماعات الإرهابية في باقي المناطق بما فيها منطقة القرن الأفريقي. الآن في منطقة القرن الأفريقي هناك مجموعات إرهابية شديدة الخطورة. في الصومال ما يسمى بحركة الشباب الإرهابية، وهذه جماعة في منتهى الخطورة وتدعم القرصنة وتحصل على أموال، وجزء كبير جدا من الأموال اللي تحصل عليها جماعة الشباب في الصومال يأتي من أعمال القرصنة. هذا يهدد الأمن بشكل عام في البحر الأحمر وفي مدخل باب المندب. انظر أيضا إلى بعض الجماعات الأصولية التابعة للقاعدة، موجودة في إريتريا وموجودة في السودان، موجودة في منطقة الساحل والصحراء. كل الجماعات الإرهابية الموجودة في منطقة الساحل والصحراء مرتبطة ارتباط مباشر بالبحر الأحمر، لأن هي بتحاول تعمل عمليات إرهابية في إثيوبيا وفي كينيا. كل هذه المنطقة يمكن وصفها بالباك إريا أو المنطقة الخلفية للبحر الأحمر. هذا تأثير كبير وتأثير غير تعتمد عليها في تمويل أنشطتها. وفي تقرير صدر في 2018 في أبريل 2018 صدر من المركز الأوروبي للدراسات الأمنية، قال إن قطر أنفقت أموال طائلة خلال آخر 5 سنوات لدعم الجماعات الإرهابية في منطقة القرن الأفريقي وفي منطقة الساحل والصحراء حتى يكون لها موطئ قدم. وتحدث بشكل يعني مباشر عن جماعة الشباب الموجودة في الصومال، وتحدث عن الجماعات المتطرفة في شمال مالي وجنوب ليبيا والجزائر، وقال إن هؤلاء بيحصلوا حتى على عتاد ثقيل. وذكر هذا التقرير المعدات بالأرقام إلى أي مدى قطر يعني، وأن مدير المخابرات القطرية قام بنفسه بتسليم هذه المعدات العسكرية الثقيلة إلى هذه المجموعات في احتفال علني. قامت القنوات والإعلام التابع لقطر واللي تابع لجماعة الإخوان بنقله بحجة أن دعم هؤلاء دعم الإسلاميين في أفريقيا، في منطقة القرن الأفريقي. أنا في اعتقادي كل ذلك لا يؤشر إلى استقرار كبير جدا في البحر الأحمر. قطر ومعها تركيا ومع جماعة الإخوان المسلمين سوف يواصلوا مع الحوثي محاولة يعني العصف بالاستقرار في البحر الأحمر. لكن أنا أعتقد أيضا أن الدول المتشاطئة للبحر الأحمر قادرة على ردع هذا الخطر. نعم. إذن رحب مجددا بمبارك العاتي المحلل السياسي. أستاذ مبارك معي؟ نعم. مساك الله بالخير. بداية، ما المخاطر التي تشكلها الميليشيا الحوثية على أمن البحر الأحمر؟ بلا شك ان التمرد الحوثي هو الخطر ذاته. نحن نعلم اليوم ان التمرد الحوثي يعمل وفق راديكاليه ووفق ايديولوجيه ايرانيه، ونفس حقيقه ما رسم له عبر السنوات الماضيه من خطط وافكار ايرانيه. بلا شك ان الخطر الحوثي اليوم هو اشد، يكاد يكون أكثر خطورة من حزب الله الإرهابي في جنوب البلاد، وأكثر خطورة أيضا من الحشد الشعبي في العراق، وأكثر خطورة من كل التنظيمات الإرهابية المسلحة في كل المناطق العربية، نظرا لأن
التمرد الحوثي اليوم يريد أن يسيطر على أهم ممر مائي في المنطقة، ثم أنه يريد أيضا أن يسيطر فكريا وأيديولوجيا على منطقة عربية خالصة وهي جمهورية اليمن الشقيقة، وهو يعلم أيضا الأهمية الاستراتيجية والسياسية لليمن بالنسبة للجزيرة العربية وبالنسبة للعالم العربي بل ولبحر العرب ولخليج عمان. لذلك خطورة التمرد الحوثي اليوم لا تقتصر فقط على مجرد احتلاله لصنعاء وسيطرته على اقليم أزال او بعض الخطوات العبثية التي يقوم بها. التمرد الحوثي اليوم أشبه ما يكون بدولة خطيرة داخل دولة أيضا وينفذ خطط دول اليوم. طيب اليوم التمرد الحوثي هل تستفيد وهو الآن نعم هل تستفيد إيران من توتر الممر المائي في البحر الأحمر وتعريضه للخطر؟ أعد السؤال يا أستاذ. هل تستفيد إيران من توتر الأوضاع في الممر المائي للبحر الأحمر وأيضا تعريض الملاحة للخطر؟ بلا شك أن إيران المستفيد الأول من كل أزمات منطقتنا العربية، وهي فاعل في الأزمة، وهي المسبب الأول لكل أزمات المنطقة العربية سياسيا وأيديولوجيا وعسكريا واقتصاديا. بلا شك أن إيران هي المستفيد الأول من ضمن المستفيدين أيضا في استمرار الفوضى والقلاقل واللا استقرار في العالم العربي. اليوم نجد أن هناك عدد من الدول التي تتكسب من أزمات منطقتنا العربية وتحديدا في مقدمتها بلا شك النظام الإيراني. النظام الإيراني يقوم على استراتيجية خلق المناطق العربية واستغلال المناطق الرخوية من مفاصل العالم العربي، ومن ثم السعي لإقامة تجمعات وكانت هناك تعتمد على العناصر المحلية حتى يتم خلخلة الدول العربية بأبنائها مثل ما تحدث الفوضى ويسر انقراض إيران. بلا شك أن الفوضى اليوم التي تحدث في منطقتنا العربية وحالة اللا استقرار في الممرات المائية بلا شك أن إيران تسعى بألاعيبها وخططها للاستفادة من هذه الفوضى. اليوم نجد أن إيران اليوم بدأت تدخل في حالة ارتباك شديدة وبدأت تدخل في حالة انكفاء قسرية اليوم مع تداعي المجتمع الدولي أو معظم المجتمع الدولي للرؤية العربية المتمثلة في الاتحاد العربي من خلال عاصفة الحزم، ومن ثم التطور المشهود في السياسة الأمريكية تجاه المنطقة واتجاه إيران تحديدا. اليوم ندرك أن الإدارة الأمريكية المتواجدة في البيت الأبيض غيرت كثيرا من هيكلية عمل الولايات المتحدة الأمريكية تجاه الأخطار الإيرانية في المنطقة. ورأينا تسلسل في الخطوات العقابية التي تتخذها الإدارة الأمريكية لكبح جماح النفوذ الإيراني المستشري حقيقة في كل الدول العربية وتحديدا اليوم في سوريا وفي العراق وفي اليمن. نجد أن في اليمن اليوم حقق التحالف العربي الهدف الأول لانطلاق عاصفة الحزم وهو قطع اليد الإيرانية من اليمن، وهذا هو الهدف الأول قد تحقق، لكن بقيت الهزات الارتدادية أو تبعات هذه تلك الخطة وهو استمرار تواجد الحوثي كحزب مسلح أستاذ مبارك خارج إطار القانون أو خارج إطار الدولة. وإيران اليوم تريد تكرار سيناريو حزب الله من خلال إيجاد التمرد الحوثي. أستاذ مبارك ابقى معي أستاذ مبارك. أعود لك دكتور. ومصر طبعا تمتلك أسلحة متطورة، هل يمكن أن تدخل بثقلها في هذه المعركة وما مدى قدرتها على حسم المعركة على البحر؟ يعني أولا عندما أعلنت عاصفة الحزم في 26 مارس 2015 صدر بيان من وزارة الخارجية المصرية قال إن مصر تشارك في العمليات الجوية والبحرية لتأمين الساحل اليمني وأنها قد تشارك بريا لو لزم الأمر. إذن كان المشاركة في الجانب البحري أساسي،
وكما تعلم أن مصر عندها حاملات مروحيات مسترال، بالإضافة أن مصر لديها غواصات أيضا يعني بحرية اشترتها من ألمانيا، وهذا معروف وهذا معلن. وبالتالي أنا بعتقد أن البحرية المصرية بتقوم بدور رائع ودور مهم جدا في تأمين الأمن في البحر الأحمر وفي مدخل البحر الأحمر وتحديدا في باب المندب. وأنا يعني أعتقد أن تهديد الحوثي للملاحة ربما هو للحصول على مكاسب سياسية في الداخل، للحصول على شرعية في الخارج، حتى تعترف به الأطراف المحلية اليمنية أو الأطراف الدولية بأنه طرف فاعل وطرف مؤثر. لكن أنا في تصور هو فشل في كل ذلك. هو لم يستطع أن يخرج من الحالة الميليشياوية التي يعني انبثق منها وظل عليها طوال الفترة الماضية. وبالتالي أنا أعتقد أن مصر ومع الأشقاء العرب قادرون على حماية البحر الأحمر، قادرون على حماية باب المندب، حتى ربما يعني إيران تحرك الحوثي من فترة إلى أخرى للقيام بعملية يعني بحرية في البحر الأحمر، محاولة إطلاق صاروخ على سفينة أو ما إلى ذلك، حتى تقول أن لديها أوراق يمكن أن تستخدمها. نتذكر جميعا أن المرشد في إيران قال عندما أعلن الرئيس ترامب في العقوبات الأمريكية على إيران في 4 نوفمبر 2018، وكان الهدف للرئيس ترامب هو تصفير صادرات إيران من البترول، بمعنى أنها لا تصدر ولا برميل واحد إلى العالم. وقتها إيران قالت أنها سوف تحرم الدول الأخرى من تصدير بترولها إلى العالم. ماذا حدث؟ العقوبات يتم تجديدها شيئا فشيئا، وإيران لم تستطع أن تقول شيئا أو تفعل شيئا على الأرض. ربما هي كانت تلوح من بعيد بأن لديها أوراق يمكن أن تغلق مضيق هرمز، وفي نفس الوقت عن طريق الميليشيا الحوثية تغلق باب المندب. لكن على أرض الواقع أنا في تصوري وفي تقديري لا تستطيع الميليشيا الحوثية أن تغلق باب المندب على الإطلاق. نحن نتحدث عن دول كبيرة وعن بحرية كبيرة، البحرية المصرية، البحرية السعودية، الدول العربية الأخرى المطلة على البحر الأحمر. لا يمكن لهذه الميليشيا هذه الميليشيا ما تقوم به هي عمليات رعناء تحاول من خلالها توصيل رسالة أكثر منها القيام بعمل يعني عسكري أو عمل حربي ذو مغزى أو له معنى في إطار العمليات العسكرية الكبيرة فيما يتعلق حرب عصابات. الأمر الآخر أنا في تصوري وفي تقدير التحالف العربي والمقاومة في اليمن والقوات الشرعية في اليمن تستطيع أن تحرر هي حررت أكثر من 85% من الأراضي اليمنية، تستطيع أن تحرر 15% المتبقية في خلال أيام وربما حتى ساعات فقط لو توفرت الإرادة الدولية. عندما يتحرك الجيش اليمني لتحقيق نصر استراتيجي ونصر عسكري، وشفنا ده في الحديدة، تتدخل الأمم المتحدة، تتدخل الأطراف الدولية بدواعي حقوق الإنسان والحفاظ على الأرواح الآخرين والحالة الإنسانية حتى يتم وقف هذه العملية. أستاذ مبارك، هناك يعني أيضا جماعات إرهابية، وهناك أيضا تدفق للبوارج العسكرية في منطقة البحر الأحمر. هناك قواعد مؤجرة، وهناك أيضا دول تحاول أن توجد لها موطئ قدم تحت مسمى حماية المصالح الاقتصادية. هل تشعرون بخطورة من تدفق هذه البوارج العسكرية في البحر الأحمر؟ سؤال منطقي جدا. إن سمحت لي فقط تعليق بسيط على ما تكرم به الزميل بجوارك، دكتور أيمن. الزميل في رأيي أن إغلاق مضيق هرمز أصبح خيار ذو أهمية عسكرية أو استراتيجية أقل بعد الخطوات التي اتخذتها دول المجلس التعاون الخليجي واتخذتها الولايات المتحدة الأمريكية. مؤخرا الولايات المتحدة الأمريكية عقدت اتفاقية عسكرية مع سلطنة عمان يتم من خلالها استغلال ميناء الدقم وتحويله إلى ميناء عسكري كبير جدا يستوعب البوارج وحاملات الطائرات الأمريكية والحاملات ذات القدرة النووية. أيضا ميناء صلالة في سلطنة عمان، مما يعني أن الولايات المتحدة الأمريكية اليوم باتت تسيطر على الخليج العربي مع سحب قطاعها العسكرية الكبيرة خارج منطقة العمليات أو خارج منطقة الخطر أمام الزوارق الإيرانية، مع أنني أؤكد أن إيران أضعف من أن تتهور في أي عملية تجاه القوات الأمريكية أو حتى تجاه قوات دول مجلس التعاون الخليجي، لأنها تدرك أنها ستدخل في حرب خاسرة جدا، لأن المجتمع الدولي بدأ يتراص مع وجهة النظر الأمريكية. لذلك أرى
أن خيار استغلال مضيق هرمز أصبح خيارا ذو أهمية أقل. نعم. بالنسبة لي لمضيق باب المندب، أعتقد أن التحالف العربي مع الأشقاء في جمهورية مصر العربية والإمارات اتخذوا خطوات أيضا خطوات عميقة التأثير من خلال الاتفاقية التاريخية التي أجريت بين إريتريا وبين أثيوبيا، ومن ثم تصفير أزمات المنطقة وتطهير الشواطئ الغربية للبحر الأحمر، ومحاولة تطهيره من القواعد الإيرانية التي كانت تتواجد في ميناء عقب الإريتري. حتى السفينة الإيرانية التي تتواجد الآن أصبحت محدودة التدخل. بينما توافد بعض القوى الدولية إلى بحر العرب أو إلى مضيق باب المندب، هم يدركون الحيوية الاستراتيجية لهذه المنطقة، ويدركون أيضا أن الدول العربية، المملكة العربية السعودية ومصر ومع الاتحاد العربي ومعنا شق الأمريكان، يدركون أن هذه المنطقة تكاد تكون منطقة عربية خالصة، ولن يسمح بتدخل دولي في تلك المنطقة نظرا للوجود التاريخي والوجود الاستراتيجي لدول المنطقة. حتى التواجد التركي في الصومال أو التواجد الإسرائيلي أو أي تواجد في الصومال أو في جيبوتي، أعتقد أنه تواجد وفق المستطاع أو وفق الأطر القانونية والخطوط المسموح بها، وهم يدركون أن القوى الأمريكية بكل تأكيد متواجدة، وأن المصالح الدولية أيضا مرعية في حفظ تلك المنطقة. لذلك أعتقد أنها تكاد تكون آمنة جدا، وأعتقد أن أي وجود إيراني لن يكون وجودا مرحبا به بكل تأكيد، وأنه سيكون هناك تواجد عسكري عربي ملحوظ من خلال مستوى التحالف الذي ولد مؤخرا، وهو الدول المتشاطئة على البحر الأحمر، والذي أعتقد أنه سيكون له دورا مهما في المنطقة نتمنى لحفظ منطقة البحر الأحمر، ومن ثم نتمنى أن تستشعر هذه الدول خطورة التمدد الإيراني في المنطقة. نعم، أشكرك جزيل الشكر المحلل السياسي مبارك آل عاتي، كنت معي عبر سكايب من السعودية. أعود إليك دكتور، والحديث ذو شجون. خبراء لجنة العقوبات على اليمن تحدثوا في تقريرهم السنوي المرفوع لمجلس الأمن عن الخطر المحدق بالنقل البحري التجاري في البحر الأحمر، وأكدوا أنه زاد بشكل كبير. صحيح. في 2018 رغم أن العدد الإجمالي للحوادث لم يكن أعلى. صحيح. من 2000 ما كان عليه في 2017. تفسيرك؟ تفسيري لأن النوايا الإيرانية والنوايا الميليشية قائمة، قد لا تكون عدد العمليات زاد في 2018 عنه في 2017 أو 2016، لكن النوايا العدوانية موجودة، الخطط لم تتغير، الإرادة السياسية لهذه الأطراف الميليشياوية وإيران لم تتغير. رغبة إيران ورغبة الميليشيا الحوثية للإضرار ليس فقط بمصالح اليمنيين بل بمصالح كل المحيط العربي والدول المتشاطئة للبحر الأحمر ما زالت قائمة وما زالت موجودة. الذي يمنع الحوثي من القيام بهذه العمليات أنا في اعتقادي هو القدرة، هو لا يستطيع أن يقوم بأكثر من ذلك، لأن هو يدرك تماما أن القيام بعمليات أكثر من ذلك قد يغير المعادلة، قد يغير المزاج الدولي، قد يغير الحسابات الدولية، قد يغير الحسابات الإقليمية، ويكون التعامل مختلف معه بحيث يتم القضاء عليه في ساعات. وبالتالي أنا أعتقد الحوثي وخلفه إيران يدركون هذه الخطوط الحمراء بشكل أو بآخر، وبالتالي أنا في تصوري أعتقد أن الحوثي خلال الفترة القادمة سوف يسير على نفس نهج إرسال الرسائل من خلال القيام ببعض العمليات دون المغامرة بالقيام بعمليات كبيرة سواء ضد السفن العربية أو ضد السفن الدولية التي تمر من خلال باب المندب ومن خلال البحر الأحمر. الأمر الآخر أن في اعتقادي الدول العربية وفي مقدمتها دول التحالف العربي لا يمكن أن تتسامح مع مثل هذه العمليات. وكلنا نتذكر أن كان هناك ردا قويا وحاسما من الطيران التحالف الدولي عندما وقعت مثل هذه العمليات، وقد خسر الآن إلى مصالح اقتصادية. هناك الجماعات القراصنة صحيح تتكسب مبالغ خيالية صحيح من هذه المنطقة. السفن لو لاحظت في العشر سنوات الأخيرة تضاعفت نسبة دخولهم صح التأمين على السفن صحيح. أصبح هناك تكلفة باهظة أيضا صحيح
على المواطن في الوطن العربي أو في الدول الحوض البحر الأحمر. صحيح. بسبب ارتفاع الكلفة النقل صحيح. البحري ومخاطره. صحيح. هذا طبعا هذه نقطة مهمة جدا. يعني أولا عندما تزيد المخاطر في أي منطقة في العالم بيزيد التأمين وبالتالي تزيد التكلفة الإجمالية. يعني الولايات المتحدة الأمريكية بتراهن على دخول البضائع الأمريكية لجنوب وجنوب شرق آسيا من خلال عسكرة ما يسمى بحر الصين الجنوبي. لما دخلوا سفينة واحدة زادت التكلفة 300%، وبالتالي اقترب سعر البضائع الأسيوية والصينية من سعر البضائع الأمريكية الأعلى سعرا. ده نقطة في منتهى الخطورة. حضرتك أشرت إلى نقطة خطيرة جدا. هذه القرصنة رغم أن احنا ممكن نشوفها أنها عمليات يعني ليست كبيرة وليست مؤثرة من الناحية العسكرية، لكنها مؤثرة على الجانب الاقتصادي وعلى الجانب التجاري وعلى حركة تداول الحاويات وحركة تداول السفن في البحر الأحمر بشكل كبير للغاية، لأن بيرفع تكلفة النقل وبالتالي يرفع تكلفة هذه البضائع، بل قد يؤدي في مرحلة ما إلى أن الدول المستوردة لهذه البضائع سواء نفط أو غيرها قد تبحث عن أسواق أخرى أو تبحث عن مصادر أخرى. أنا في اعتقادي في الوضع الحالي أو في المرحلة الحالية هذا يشكل يعني خطر يمكن السيطرة عليه، لكن الأخطر أن أموال القراصنة بتذهب أيضا للجماعات الإرهابية لتقوم بعمليات إرهابية، لأن تم يعني رصد أن هذه الأموال يتم من خلالها دعم وتمويل عمليات إرهابية. يعني الخطر مضاعف. صحيح. على الجانب الاقتصادي وأيضا على الجانب الأمني. نعم. رحب بضيفي أيضا عبر الهاتف من فرنسا المحلل السياسي محسن العمودي. مساء الخير أستاذ محسن. أهلا وسهلا. مساء الخير. يعني تساؤل كبير ومنطقي، لماذا لا يتم مواجهة رأس الأفعى في إيران بدلا من الحوثي؟ تساؤل منطقي وسليم، لكن أعتقد أنه جاء متأخرا. نعم. إيران أو النظام في إيران يجيد استخدام أوراقه جيدا، والفارسي بطبيعته ذو نفس طويل، حائط السجاد يحك سجادته ثم يسوقها بسعر باهظ، بينما نحن العرب للأسف في ظل غياب مشروعنا القومي وفي ظل غياب حتى مشروعنا الوطني لازلنا نتخبط. بالتالي إيران تتمدد على حساب غياب ذلك المشروع، ويبقى في الأخير أنه سواء الميليشيات الحوثية أو حتى حزب الله في لبنان هي أدوات أو أوراق ليستخدمها المفاوض الإيراني مستقبلا أو يوما ما مع دول الثمان لتحقيق مكاسبه النووية تحديدا. إيران تتمدد ليس لأنها قوية بل لأننا ضعفاء. ما الذي تستفيده إيران من إغلاق الملاحة في البحر الأحمر من وجهة نظرك؟ إيران تستخدم كل هذا لتعزيز موقفها التفاوضي لتحقيق مكاسب فيما يتعلق بسلاحها النووي، وبالتالي هي أوراق للضغط بحيث أن يجلس المفاوض الإيراني أمام المفاوضين الآخرين أو الدول الكبرى تحديدا ويستخدم كروتي أوراقي جيدا. أنا سوف أتنازل عن هذا مقابل هذا، أنا سوف أتنازل عن شيء مقابل التفاوض الدولي يكون بهذا الشكل، لأنه باختصار يعني برغم أنا اختلافي الشديد معه ومع طموحاتنا اللا مشروعة في منطقتنا العربية، إلا أنهم يجيون استخدام تلك الأوراق. نعم. المصالح الاقتصادية دخلت بشكل واضح في تصفية الحسابات أيضا السياسية. إضعاف المجموعة العربية على حوض البحر الأحمر يشكل أو بات يشكل هدفا واضحا للتدخلات الإيرانية. يعني هل يمكن أن تسكت الدول المستوردة للنفط إذا ما استمر تعرض ناقلاتها للتهديد وهذه المخاطر؟ أعتقد أن النفط ضرورة من ضرورات الحياة سواء بالنسبة لنا أو للدول الكبرى، لكن يا سيدي الصراع البشري في نهايته هو في الآخر الصراع على المصالح، وبالذات يعني كما يقال أن السياسة هي الوجه الآخر للاقتصاد، وبالتالي أنا أستخدم تلك الأوراق لأعزز من موقفي. أكرر يا سيدي مرة أخرى أن ما تفعله إيران حق مشروع سياسي وهو ذاك شيء آخر، لكن يبقى ما هو مشروعنا نحن، ماذا نريد نحن، وكيف نحجم هذا الدور التوسعي.
هذا يتطلب اعتقد جلسات مطوله ولقاءات مطوله وخبراء استراتيجيين ليحددوا رؤيتنا اولا. نعم. يعني فلنبدا بنقول من نحن وماذا نريد. إذن هذه هي الخلاصة. أشكرك جزيل الشكر المحلل السياسي محسن العمودي، كنت معي عبر الهاتف من فرنسا. أعود إليك دكتور. والأستاذ محسن فتح أيضا ربما بصراحة صح. أكثر أنه الإيرانيين لديهم مشروعهم. صحيح. يعاب على العرب أنه ليس لديهم مشروع. سنظل نحن في خانة الدفاع أو رد الفعل فقط، ليس لدينا مشروع. لازلنا نعاني من مشكلات في التنقل بين الدول العربية، لازلنا نحلم أن نشعر بالدفء في بلداننا العربية، فيما يأتي الآخرون من الغرب ويتنقلون بكل حرية في بلداننا ويحظون بالحماية ويحظون أيضا في الترحاب. للأسف الشديد يعني ده حصل، وخصوصا بعد ما يسمى بثورات الربيع العربي. أنا في اعتقادي ثورات الربيع العربي دمرت المجتمعات العربية من الداخل، أضعفت الإجمالي القدرة العربية في المعادلة الدولية، أو الوزن النسبي للعرب في المعادلة الإقليمية والدولية تضاءل وتضاعف بشكل كبير للغاية. لكن أنا متفائل دائما أن الدول العربية تستطيع أن تنفض هذا الغبار. صحيح. خصوصا هناك إرادة شعبية هناك إرادة شعبية، هناك بعض المواقف حتى الرمزية. انظر إلى تشكيل التحالف العربي. تخيل اليمن بدون التحالف العربي. إذن من الذي يحبط الحلم العربي والمشروع العربي؟ أولا أنا في اعتقادي لا توجد إرادة دولية لوقف إيران عن سلوكها المزعزع للاستقرار في المنطقة. الولايات المتحدة الأمريكية ونحن كنا نتحدث أنها تستثمر في الأزمات. هل تتوقع أن يكون المجتمع الدولي داعما لاستقلال بالقرار العربي وبما يمثله من إضرار ربما بالمصالح الغربية؟ نعم. لا أعتقد ذلك، لكن أنا على الدول العربية أن تتحرك. لكن إذا ما تحركت الدول العربية في اعتقادي لن يمنعها أحد. يعني عملية عاصفة الحزم، ألا تعتقد أن هناك مثبطات ومحبطات من الداخل؟ في مثبطات وفي محبطات، وفي يعني من يعملون ضد المشروع العربي الواحد وضد من يعمل حتى ضد المشروع الوطني. يعني عندما نجد إيران اليوم في سوريا وفي العراق وفي لأن للأسف هناك بعض الأطراف العربية متحالفة مع إيران. يعني انظر مثلا لحكومة مثل الحكومة القطرية تتحالف مع إيران بشكل كامل، واستجلبت الحرس الثوري الإيراني وقعت معها دفاع مشترك. دفاع مشترك. جماعة مثل جماعة الإخوان المسلمين تتماهى مشروعها بشكل كامل مع تركيا ومع إيران. المرشد الأعلى، وده ربما يعني كثير من المشاهدين لا يعلمون أن المرشد الأعلى للثورة الإيرانية خامنائي ألف كتب عن حسن البنا المرشد الخاص بجماعة الإخوان المسلمين. نفس الفكر، نفس المشروع. حتى فكرة الحرس الثوري، مرسي عندما كان في الحكم هنا في مصر لمدة عام أراد أن يعمل حرس ثوري زي الحرس الثوري الموجود في إيران. نفس الفكر ونفس المنتاليتي. كانت أول زيارة خارجية تقريبا إلى إيران، وكانت أول زيارة إيران. ده يبين لك إلى أي مدى هناك من هو يجلس وسطنا كعرب يتماهى مشروعه مع المشروع الإيراني ويدعم المشروع الإيراني والمشروع الحوثي. أنا في اعتقادي هذا أكبر خطر. ربما الأخطار الخارجية القادمة من الخارج، لو هناك يعني لحمة عربية يمكن مواجهة هذا المشروع القادم من الخارج. لكن عندما يكون هناك من هو بين ظهرانينا داعم للمشروع الإيراني والمشروع الفارسي على حساب المشروع العربي، أنا في تصوري هذا أكبر خطر. لكن الإرادة العربية في اعتقادي تتبلور، ما يمكن تسميته بالقلب الصلب العربي المتمثل في مصر والإمارات والمملكة العربية السعودية. أنا في اعتقادي بيلعبوا دور كبير جدا في الحفاظ على الأمن القومي العربي. لما مصر تردد دائما أن أمن البحر الأحمر وأمن مصر وأمن الخليج خط أحمر لا يمكن تجاوزه من قبل أي طرف سواء كان إقليمي أو دولي، أنا في اعتقادي هذه رسالة مهمة جدا سواء للأطراف الطامعة إقليميا أو الأطراف القادمة من الخارج. إذن وصلنا إلى نهاية الحلقة. الحديث معك شيق جدا وذو شجون. دكتور أيمن سمير الباحث المتخصص في العلاقات الدولية، أشكرك جزيل الشكر على تشريفك لي في هذا اللقاء وكل الإيضاحات الضافية التي قدمتها في حلقة اليوم. شكر موصول لكم أيضا مشاهدينا الكرام على حسن الإصغاء والمتابعة. ألقاكم في حلقات قادمة، إلى اللقاء.